مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا بكم في نشرتنا الجويه لليوم الجمعه 28 جوان 2019، واللي اهم ما يميز فيها الوضع الجوي هو استقرار نسبي في درجات الحراره، واللي تعتبر ايضا معدلات العاديه العشريه الاخيره لشهر جوان. اليوم الحراره القصوى كانت تقريبا من بين 34 ل 38 درجه في المناطق الداخليه، وفي مستوى 30 35 درجه قرب السواحل. واليوم بتونس العاصمه سجلنا 35. فيما يخص قراءتنا الوضع الجوي من خلال تسلسل لصور القمر الاصطناعي نجم نشوفهم بعضنا لسماء اليوم كانت مغشاة بسحب قليلة في أغلب مناطق البلاد، واللي تكثفت تدريجيا بجهة صفاقس في فترة ما بعد ظهر الليلة. نتوقع تكون مجموعة من الخلايا الرعدية في ولايات الجنوب الشرقي ترافقها أمطار متفرقة. ببقية الجهات تتوصل الأجواء صافية إلى قليلة سحب، ودرجة حرارة ليلا تكون ما بين 25 ل 29 درجة، تصل محليا إلى 31 في مناطق الجنوب، وتكون أقل نسبيا قرب السواحل تقريبا في حدود 22 درجة. يوم الغد إن شاء الله ظاهرة جوية تطلب منا نصيب من اليقظة مع انطلاقة النهار، هو ظهور ضباب محلي بولايات الجنوب الشرقي. فيما عدا ذلك تتوصل الأجواء عامة قليلة تسحب مع استقرار نسبي مرتقب في درجات الحرارة. القصوى يوم الغد تكون في حدود 34 في تونس الكبرى، 35 في جهة وطن القبلي، 32 في بنزرت، 37 في زغوان. في مناطق الشمال الغربي نتوقع تسجيل 38 في باجة، 35 في جندوبة، 37 بسليانة، 34 درجة بالكاف، بتالا 33 بالقيروان نتوقع تسجيل 37 درجة بجهة الساحل، بسوسة وبالمنسير 33 أقل بدرجة بالمهدية، بعاصمة الجنوب صفاقس وقرقنة نتوقع تسجيل 30 أعلى بسيدي بوزيد، 36 درجة بالقاسرين، 33 مناطق الجنوب الغربي، 37 في قفصة، في توزر 40 مع ظهور شيلي محليا، في قبلي 38 33 في قابس، وببقية مناطق الجنوب الشرقي للبلاد بجزيرة جربة نتوقع تسجيل 33 34 في مدين، 35 بتطاوين، و34 درجة برمادة. بالنسبة للملاحة والصيد البحري بسواحلنا الشمالية منطقتي سيرات وخليج تونس الرياح تكون في أغلبها مياه قطاع شمالي سرعتها من 10 إلى 20 عقدة. البحر يكون هادئ وقليل الاضطراب، والسباحة تكون ممكنة بكافة الشواطئ الشمالية بخليج حمامات وبجهة الساحل. الرياح تكون في أغلبها من القطاع الشمالي سرعتها من 5 إلى 15 عقدة. البحر يكون هادئ وقليل الاضطراب، والسباحة تكون ممكنة بشواطئ سوسة المنستير والمهدية، وأيضا المنطقة الجنوبية لجهة الوطن القبلي وبمنطقة تشابه. رياح في أغلبها من القطاع الشمالي ثم تتجه إلى الشرقية سرعتها من 10 إلى 20 عقدة، وتتراجع إلى مستوى 5 15 عقدة في فترة ما بعد ظهر. البحر يكون قليل الاضطراب، وبخليج قابس رياح من القطاع الغربي ثم تتجه إلى القطاع الشرقي سرعتها من 5 إلى 15 عقدة. البحر يكون قليل الاضطراب، والسباحة أيضا ممكنة بشواطئ صفاقس قابس ومدنين. كالعادة مندكم فكرة حول حالة الطقس ببعض المدن والعواصم الأجنبية. بنواكشوط 36 درجة، سحب قليلة بالمغرب الأقصى، 29 في الجزائر، سماء صافية بطرابلس، 31 أجواء مشمسة بالخرطوم، 37 أيضا بالقاهرة. بالبقاع المقدسة نتوقع تسجيل 45 في المدينة المنورة، 44 في مكة المكرمة، حرارة نسبيا مرتفعة تتجاوز 40 في الدوحة في أبو ظبي وفي مسقط، 46 في الكويت، 45 في بغداد، سماء صافية بدمشق، بيروت 29 28 درجة بالقدس الشريف، أجواء عامة قليلة السحب، سماء صافية بإسطنبول 27، وبأوروبا طقس مشمس بروما، بفيينا، برلين، أمستردام، بروكسل وجنيف. باريس 36 سحب قليلة، بمارسيليا 35 حرارة مرتفعة، بمدريد 41 وبلشبونة 27 درجة. تطور الوضع الجوي خلال الفترات القادمة. يوم الأحد ما زالت الأجواء صيفية خالصة، طقس عامة قليل السحب في أغلب مناطق البلاد، والسحب تكون أكثر كثافة بالسواحل الشرقية. رياح في أغلبها من القطاع الشرقي ضعيفة إلى معتدلة. البحر يكون هادئ وقليل الاضطراب ملائم لمختلف الأنشطة البحرية بما في ذلك السباحة. ممكن نسجلوا ارتفاع نسبي في درجات الحرارة القصوى اللي تكون في مستوى 30 35 درجة بالمناطق الساحلية، وتتراوح بين 36 ل 40 داخل البلاد، تصل محليا إلى 42 في الجنوب الغربي مع هبوب رياح الشيلي. انطلاقة الأسبوع القادم وانطلاقة الشهر الجديد تمتاز بأجواء عامة قليلة سحب، رياح تتوصل في أغلبها من القطاع الشرقي ضعيفة إلى معتدلة. البحر يتوصل هادئ وقليل الاضطراب، واستقرار مرتقب في درجات الحرارة. موعد شروق الغروب اليوم الغد، شروق الشمس بإذن الله يكون في الساعة 5:02، غروبها في الساعة 7:43. لمزيد من المعلومات والإرشادات نذكركم بطرق الاتصال والتواصل بالمعهد الوطني للرصد الجوي، موقع الويب www.meteo.tn، تبعثوا رسالة قصيرة ولا اتصلوا برقم الموزع الصوتي 88 40 4 صفار. أوقات الصلاة اليوم الغد: صلاة الصبح بداية من 3:10، الظهر منتصف النهار و30 دقيقة، العصر في الساعة 4:14 دقيقة، صلاة المغرب في الساعة 8:15، وصلاة العشاء بإذن الله في الساعة 9:35 دقيقة. شكرا على حسن المتابعة والاهتمام، نهاية أسبوع مريحة للجميع.
كل واحد اختار ثنيته في الدنيا، كل واحد عنده أهداف يحب يوصل لها، ما اللي يفرق هو رؤية كل واحد فينا. الآفاق واسعة، ما تحصرش أحلامك وما تقيدش طموحك، على خاطر تنجم تتطور تتجدد، تنجم تقدم خطوة بخطوة وتوصل لحياتك الكل تحلم به. بلا آمن بروحك وبقدراتك وابني على الثقة، الثقة في اللي يمد لك يده، في اللي يتبعك في ثنية، في اللي ينصحك يفيدك وينفعك. ملا اغزر للدنيا بعين كبيره، خاطر كل شيء مربوط بنظرتك ليها. شميستنا ديما تضوي وسمانا ديما صافيه، ملا خلي عينيك تغزر لبعيد.